للأسطورة رونالدينيو. تفاعل كبير جمهور مع رونالدينيو. صدقوني هذا المشهد لرونالدينيو حضرته 2002 في البنتا كامبياو دي برازيل لما فازوا بالكاس الخامسة في الميكسد زون في المنطقة المخصصة للاستجوابات الصحفية. هكذا طلع إلينا رونالدينيو المجنون. تغيرت السنين وتوالت الأيام وما زلت السحار يا روني. هي العاصمة الروسية موسكو والسامبا البرازيلية للأسطورة رونالدينيو. الاستجوابات الصحفية هكذا طلع إلينا رونالدينيو المجنون. تغيرت السنين وتوالت الأيام وما زلت السحار يا روني. هي العاصمة الروسية موسكو والسامبا البرازيلية للأسطورة رونالدينيو. تفاعل كبير جمهور مع رونالدينيو. صدقوني هذا المشهد لرونالدينيو حضرته 2002 في البنتا كامبياو دي برازيل لما فازوا بالكاس الخامسة في الميكسد زون في المنطقة المخصصة للاستجوابات الصحفية. هكذا طلع إلينا رونالدينيو المجنون. تغيرت السنين وتوالت الأيام وما زلت السحار يا روني. هي العاصمة الروسية موسكو والسامبا البرازيلية للأسطورة رونالدينيو. تفاعل كبير جمهور مع رونالدينيو. صدقوني هذا المشهد لرونالدينيو حضرته 2002 في البنتا كامبياو دي برازيل لما فازوا بالكاس الخامسة في الميكسد زون في المنطقة المخصصة للاستجوابات الصحفية. هكذا طلع إلينا رونالدينيو المجنون. تغيرت السنين وتوالت الأيام وما زلت السحار يا روني. هي العاصمة الروسية موسكو والسامبا البرازيلية للأسطورة رونالدينيو. تفاعل كبير جمهور